الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وبعد. حديثنا عن المنهج الذي يحفظ للأسرة التوازن بين أطرافها، وكذلك يحفظ التوازن بين أطراف المجتمع. فأطراف الأسرة هي الزوج وزوجته والأبناء والآباء، وأطراف المجتمع له أطراف كثيرة. تعالوا نتعرف على هذا المنهج. هذا المنهج هو المنهج التوازن بين أطراف الأسرة الواحدة. فإذا نظرنا إلى الزوج والزوجة نجد أن الجانبان ليس على قوة واحدة وليس على تساوي، وإنما جانب الزوج في هذا الأمر أقوى من جانب الزوجة. فكيف حدد الإسلام هذا التوازن بين طرفي الأسرة، بين الزوج والزوجة؟ أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: استوصوا بالنساء خيرا. هذه الكلمة وهذا الحديث هو الذي أحدث التوازن بين جانب المرأة وجانب الرجل، وذلك لأن الوصية معناها كما يذكر العلماء، الوصية هذه فيها معنى المحبة، وفيها معنى العطف على الزوجة وحفظ حقوقها. فالإنسان حينما يوصي يكون الإنسان في موقف يستدعي منه أن يكون الإنسان في هذا الموقف حريصا على الجانب الأضعف. فمثلا الأب حينما يوصي أبناءه الكبار بأبنائه الصغار. كذلك النبي صلى الله عليه وسلم حينما وصى بالنساء ووصى الأزواج بالنساء. هذه الوصية تدعم جانب المرأة وتجعل جانب المرأة إلى جانب الرجل في المساواة. هذا بين الزوج وزوجته. فكيف بين الآباء وبين الأبناء؟ الإنسان يمر بمراحل، فالمرحلة الأولى أن يكون ابنا وله أب، والمرحلة الثانية أن يكون أبا وله ابن. كيف يحدث هذا التوازن بين هاتين الجهتين؟ أما بالنسبة لحق الآباء على الأبناء وهو مقدم، ولذلك أن الله سبحانه وتعالى يقول: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. فحينما أمر الله سبحانه وتعالى بالإحسان إلى الوالدين خاطب الأبناء وقال: إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. فنجد في هذا الحق أنه حق واجب وحق مشدد فيه، سواء بالإحسان إليهم وسواء بعدم الإيذاء إليهم، حتى ولو بالشيء اليسير، حتى ولو بإظهار التأفف. ولا تقل لهما أف، بل هناك ما هو أبعد من هذا. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن من أكبر الكبائر أن يلعن الرجل والديه. قالوا: يا رسول الله، كيف يلعن الرجل وكيف يسب الرجل والديه؟ قال: يسب الرجل أبا الرجل فيسب أباه ويسب أمه. إذن هذا الرجل لم يسب والديه حقا، وإنما سب الرجل الآخر وسب أبا الرجل الآخر، فكانت النتيجة أن هذا الرجل الآخر سب أباه وسب أمه. فهذا أبعد أصلا من أن يظهر الإنسان التأفف من الأب والأم، وذلك لأن جانب الآباء في هذه المرحلة لأنهما بلغا الكبر، فجانبهم ضعيف في هذه المرحلة. لكن هل الأب والأم في البر على حد سواء؟ هذا ما يظهره لنا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم حينما سأله أحد الصحابة وقال له: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أبوك. تكرار النبي صلى الله عليه وسلم لهذا الحق للأم، قال فيه العلماء إن الأم لها أضعاف ما للأب، بما يوازي يعني الأب 3/4 البر للأم ثم الربع للأب، وذلك مراعاة لما كان في جانب الأم
من الحمل ومن الولادة ومن الرضاعة، وأيضا إظهارا للجانب الأضعف في البر وهي الأم، لأن الأم تكون في الجانب الأضعف من الأب، فالأب قد يصل إلى حقوقه لأنه قوي، لكن الأم قد لا تصل لأنها أضعف، فضمن النبي صلى الله عليه وسلم لهذا الجانب الضعيف حقه، كما ضمن لجانب الزوجة وهي الجانب الضعيف حقها من الزوج. ننتقل إلى الناحية الأخرى وهي ناحية الأبناء. ماذا يفعل الآباء بأبنائهم؟ يعني هذا الأمر لم يتعرض له القرآن الكريم أو لم يتعرض له السنة النبوية. لماذا؟ لأنه أمر فطري. فالإنسان لا يأتي إلى واحد من الناس ويقول له اعطف على ابنك الصغير أو اعطف على طفلك. لماذا؟ لأنه بالفطرة الإنسان يحب ابنه ويعطف على ابنه، فلا يحتاج الأمر إلى أوامر كثيرة لأنها موافقة للفطرة. لكن متى تأتي الأوامر؟ تأتي الأوامر حينما تنتكس الفطرة وحينما تخرج التصرفات عن جانب الفطرة، فحينما يأتي المجتمع ويكون فيه ما يتناقض مع الفطرة لابد من التصحيح، فيأتي قول الله سبحانه وتعالى: ولا تقتلوا أولادكم من إملاق. وفي آية أخرى ويقول الله سبحانه وتعالى: ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق. فكان الناس في الجاهلية يقتلون أولادهم إما من الفقر، لأن الأبوين فقيران فلا يستطيعان أن يتحملان أعباء الأولاد فيقتلوهم وهم صغار، أو إما مخافة الفقر في المستقبل وهو خشية الإملاق فيقتلون أولادهم مخافة الفقر في المستقبل. ففي الآية الأولى يضمن الله سبحانه وتعالى ويقدم يعني رزق الأولاد على رزق الآباء في خشية الفقر، يعني لا تخافوا من الفقر فإن رزق الأبناء مكفول كما إن رزق الآباء مكفول أيضا. فهنا نجد أن الآباء والأبناء في جانب واحد متساوي في كلا الحقوق. حقوق الأولاد وهم صغار مكفولة لأن الإسلام وقف إلى جانب الأولاد الصغار. حقوق الآباء حينما يبلغ الكبر ومكفولة أيضا من الأبناء لأن الإسلام فرض ذلك وفرض عدم الإيذاء عليهم. هذا بالنسبة للوالدين. أيضا الأبناء قد ينقسموا إلى ذكور وإلى إناث، فهل الطرفين واحد أو في جانب متساوي؟ الكثير من الناس يظن أن الذكور خير من الإناث، لكن الله سبحانه وتعالى حينما يقول في كتابه: يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، فإنه يقدم الهبة بالإناث على الهبة بالذكور، يعني مساواة لجانب الأنثى أو البنت. وقال صلى الله عليه وسلم: من ابتلي من هؤلاء البنات بشيء كن سترا له من النار. هذا بالنسبة للأسرة فيما بين الزوجين من المساواة، فيما بين الآباء والأبناء من المساواة، فيما بين الأولاد من الذكور والإناث من المساواة. أيضا في طبقات المجتمع المتنوعة نجد في المجتمع الجار وجاره والغني والفقير والبائع والمشتري. كيف حقق الإسلام هذه المساواة بين أطراف المجتمع؟ نجد أن في الطرف الأول وهو الجار وجاره الحقوق متساوية، كما أني جار لك فأنت جار لي، وكما وجب علي من الحق وجب عليك أيضا من الحق. فالحقوق متساوية في الوصية بالجار. قال صلى الله عليه وسلم: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. الحقوق متساوية في ضمان عدم الإيذاء، فقال: لا يؤمن من لا يأمن جاره بوائقه. الحقوق متساوية أيضا في النفع، فقال: لا يمنع جار جاره أن يضع خشبة في جداره. إذن الحقوق متساوية بين الجار وبين جاره. أما بين الفقراء وبين الأغنياء فجانب الفقراء ضعيف، ولذلك وقف الإسلام بجانبهم وفرض في أموال الأغنياء حقين: الحق الأول وهو الحق الواجب وهو الزكاة، وهي تطهير لمال الغني وتزكية لنفسه وتطهير للمجتمع أيضا. وخذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. والحق الثاني هو النفقة وهو الإنفاق،
وقال فيه الله سبحانه وتعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. وأيضا ألزم الأغنياء بألا يمنوا على الفقراء: يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. وأما الفقراء فإن الله سبحانه وتعالى أمرهم بألا يسألوا الناس إلحافا وألا يكسروا من المسألة. هكذا حدث التوازن بين هاتين الطبقتين. أيضا طبقة البائع والمشتري، قد يكون البائع في موقف أقوى من المشتري، وقد يكون المشتري في موقف أقوى من البائع، فالإسلام وضع التوازن بين هذين الطرفين. فحينما يكون البائع هو المتحكم في السلعة فإن الله سبحانه وتعالى يعني فرض عليه ألا يحتكر هذه السلعة، وألا يحلف الحلف الكاذب أنه أعطي بهذه السلعة ثمنا أكبر من الذي عرضه المشتري. وكذلك في جانب المشتري حينما يكون هو المتحكم في البيع، يعني حينما يرى الإنسان أن هناك شخص وهو مضطر لأن يبيع شيئا من الأشياء فلا يذهب إليه ولا يبخسه الثمن. لماذا؟ لأنه هو يعني لابد ولا تبخسوا الناس أشياءهم. وقال صلى الله عليه وسلم: لمن غشنا فليس منا. هكذا نرى أن الإسلام حقق التوازن في الأسرة وبين أطرافها، وفي المجتمع بين أطراف المجتمع. نسأل الله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.